بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا الله يا ملك يا قدوس يا الله. يا سلام يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله. يا جبار يا متكبر يا الله. يا خالق يا بارئ يا الله يا مصور يا مفيد يا الله. يا مبدئ يا معيد يا الله. يا مبيد يا ودود يا الله. يا علي يا عظيم يا الله. يا حنان يا منان يا الله. يا ديان يا مستعان يا الله. يا جليل يا جميل يا الله. يا كبير يا متكبر يا الله. يا أحد يا صمد يا الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. السلام على عزير الذي أحياه الله بعد ميتته. السلام على زكريا الصابر في محنته. السلام على يحيى الذي أزلفه الله بشهادته. السلام على عيسى روح الله وكلمته. السلام على محمد حبيب الله وصفوته. السلام على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب المخصوص بأخوته. السلام على فاطمة الزهراء ابنتي. السلام على أبي محمد الحسن وصي أبي وخليفتي. السلام على الحسين الذي سمحت نفسه بمحجته. السلام على من أطاع الله في سره وعلانيته. السلام على من جعل الله الشفاء في تربته. السلام على من الإجابة تحت قبته. السلام على من الأئمة من ذريته. السلام على ابن خاتم الأنبياء. السلام على ابن سيد الأوصياء. السلام على ابن فاطمة الزهراء. السلام على ابن خديجة الكبرى. السلام على ابن سدرة المنتهى. السلام على ابن جنة المأوى. السلام على ابن زمزم والصفا. السلام على المرمل بالدماء. رأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت
بحق لا إله إلا أنت ارحمني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترضى عني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن تغفر لي بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك التيسير في كل عسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا الله يا ملك يا قدوس يا الله. يا سلام يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله. يا جبار يا متكبر يا الله. يا خالق يا بارئ يا الله يا مصور يا مفيد يا الله. يا مبدئ يا معيد يا الله. يا مبيد يا ودود يا الله. يا علي يا عظيم يا الله. يا حنان يا منان يا الله. يا ديان يا مستعان يا الله. يا جليل يا جميل يا الله. يا كبير يا متكبر يا الله. يا أحد يا صمد يا الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. السلام على عزير الذي أحياه الله بعد ميتته. السلام على زكريا الصابر في محنته. السلام على يحيى الذي أزلفه الله بشهادته. السلام على عيسى روح الله وكلمته. السلام على محمد حبيب الله وصفوته. السلام على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب المخصوص بأخوته. السلام
السلام على فاطمة الزهراء ابنتي. السلام على أبي محمد الحسن وصي أبي وخليفتي. السلام على الحسين الذي سمحت نفسه بمهجته. السلام على من أطاع الله في سره وعلانيته. السلام على من جعل الله الشفاء في تربته. السلام على من الإجابة تحت قبته. السلام على من الأئمة من ذريته. السلام على ابن خاتم الأنبياء. السلام على ابن سيد الأوصياء. السلام على ابن فاطمة الزهراء. السلام على ابن خديجة الكبرى. السلام على ابن سدرة المنتهى. السلام على ابن جنة المأوى. السلام على ابن زمزم والصفا. السلام على المرمل بالدماء. رأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترضى عني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن تغفر لي بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك التيسير في كل عسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.